لوي، في وحدة كاتبة: شكلك انت اللي انقال عنك عنز بدو طاحت بمريسة، حتى الاطباق مكررة، يعني 3 ايام ورا بعض اكل من هنا. لا، مو شرط. رد عليهم، رد عليهم. من الصحة، الكلام ده فيه من الصحة. اني انا عنز بدو طاحت مريس. ايوه. لكن المطعم يستاهل. انا ما احب خصوصا الاكل عادي، لو خلني اعلمك، لو اخذ سنة كاملة اكل من نفس المطعم بس انه ما يغثني وحلو، عادي، شو المشكلة؟ طيب. احنا طيب تعودنا انه دائما ناكل رز طول السنين هذه كلها. افوكادو الباستا، شوف حقت الباستا افضل. الباستا؟ صادق؟ احلف. اي والله. يعني ها. استغفر الله، لا والله خطيت، لا لا لا. إي، واضح إنها ناقصها. أفضل. بس واضح جبنة بارميزان ويعرفها درباس. لا لا، واضح. نضيفها واضح. اشوى انك استغفرت، اشوى، الحمد لله انك استغفرت. لوي، انت ايش تقول قبل شوي؟ تقول جسمك رايح رايح كانك بسكوت. فان. فان. والله. اي والله. بس الجسم ولا حتى الشكل؟ كله. والله ذبلان. نعم. يعني انا ورده. ورده دبلانه. شوف شوف، من الاثنين ان شاء الله علاج طبيعي مده 3 اسابيع. ممتاز. بعد ما اخلص بسجل بالجيم. سهلني، انا ضبطت بعد. نعم. وعد. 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 مني وعد. الكيلوات اللي طاحت، التعب هذا راح يعود يعني ان شاء الله بنتائج جبارة. ايه، تشمت تشمت، ما هي مشكلة. هذا اللي جابه لي لؤي، شكرا يا ابو تريب، شكرا مرة. تستاهل والله. تقول لي اسفه بس تذكرت بسكوت ريكو، حسيت انه اقرب شيء الوصف لؤي. واجب بعد تكتبين. اعطوني بس كم يكفيني؟ اعطوني شهر ونص، والله ان راح تشوفون واحد ثاني باذن الله مثلا. تصير بسكوت محشي ولا ما؟ لا، اصير كيك يا ماما. وش اللي بس كلام انت؟ ترى الموضوع اتوقع اني باخذه من باب الشخصن، يعني مو علشان صحتي وفايده لي ومصلحتي، لا، يعني كذا بس تحدي عشان اثبت اني انا ماني بكلام، بس قول وفعل.